رب العلا نازلة قائلة بلغ ما أنزل بالولاية. أمر الباري مضى وارتضى المرتضى، يصبح أول ولي عالبرايا. حيدر حيدر حيدر، مولى الأمة حيدر، مولى الأمة حيدر. مرسول الباري بالحجة الأخيرة، جمع أفواجه خم يشهد غديرة، ويرتل آية للبيعة الكبيرة، للبيعة الكبيرة. قرب علي ليه بالخطبة نبينا، والواد بتشوف رافعها ايدينا. قال الله اليوم نزل آية لنا، صرح علي كون والي الناس ودينا. علي على الأمة، علي الأولى، علي عند الله، علي الأغلى، علي على العالم، علي أعلى، علي من الله، علي مولى، علي مولى، علي مولى. راتب دال النبي الطالب الغالب، ضحى بروحه إلي من مثيله، ركع الرب السما خاتمه قدمه، نزلت آية روتها الفضيلة. حيدر حيدر حيدر، فدوى الاسم حيدر، فدوى الاسم حيدر. آية رب العلا نازلة قائلة بلغ ما أنزل بالولاية. أمر الباري مضى وارتضى المرتضى، يصبح أول ولي عالبرايا. حيدر حيدر حيدر، مولى الأمة حيدر، مولى الأمة حيدر. للأمة طاغة والصلاة تعيفة، للمؤمن حيدر عنوان الصحيفة، ويريد الباري يتنصب خليفة، يتنصب خليفة. من كنت مولاه بن عمي وليه، والعالي خلاه للهادي وصية، والبيعة للدين بيعة حيدرية، والحيدر اليوم قدموا للتحية. علي من بعدي علي الأفضل، علي بإيمانه، علي الأكمل، علي بأحكامه، علي الأعدل، علي من ربنا، علي الأول، علي الأول، علي الأول. حبل الله البي مسك ماهلك، وامتلك رضوان الله ورضا من رسوله، وربحانه شيعته تبعته وسمعته، وبأمره تأتمر باللي يقوله. حيدر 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 حيدر، فوق القمة حيدر، فوق القمة حيدر. آية رب العلا نازلة قائلة بلغ ما أنزل بالولاية. أمر الباري مضى وارتضى المرتضى، يصبح أول ولي عالبرايا. حيدر حيدر حيدر، مولى الأمة حيدر، مولى الأمة حيدر. ويقول الهادي للراد السلامة، من والى حيدر فايز بالقيامة، مفتاح الجنة جف حيدر إمامه، بجف حيدر إمامه. والمرتضى هواي ما تنعد خصاله، مرضي من الله ما يرضى بدايه. يبلغ لي قال سبحانه وتعالى، يا أيها الناس بلغت الرسالة. علي بالآية علي تنصب، علي على الواجب، علي أوجب، علي قائدكم، علي لنسى، علي للباري، علي الأقرب، علي الأقرب، علي الأقرب. عين الله الناظرة حيدر وناصره، واللي ينصر علي أدى فرضه. وكل من عاد علي من العلي يبتلي، وجهنم تنتظر من. يبغضه. حيدر حيدر حيدر، الآية العظمى حيدر، الآية العظمى حيدر. قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا فإن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله العلي العظيم. أخوالي ذولا أعمامكم وجايبين سادتهم يردون القرب منكم، ونحن نتمنى موافقتكم. واحنا شوف هالوجوه هاي هسه هاي جايه، اهم شيء رضاتكم وشاينا قدامنا، واحنا هسه بخدمتكم. شربوا شايكم واهلا وسهلا بكم وحياكم الله والف هلا بكم. افلح من صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. نعم الله. نعم الله، نعم الله عليكم، جزاكم الله خير. وان شاء الله عندنا هلا من هلا لهلا. نعم الله عليكم. ابو ظاهر، ادري انت اللي ببالك تقول المره وداعت الخير، ان شاء الله خيرين ربعك. ما شاء الله. ربعك شوف، ربعك خيرين، وان شاء الله من هذا البيت البيت الثاني. يحفظهم الله والنعم والله. هذا بيت البيت الثاني. ان شاء الله بيت ان شاء الله. ان شاء الله سيدنا. الله عند حسن، هم جاويد وانتم جاويد، والله يديم عليكم. يحفظك الله يا سيدي والنعم. الله يستر ان شاء الله. هسه نشرب شربوا مرتاحين. شاكم، شربوا شاكم. آية رب العلا نازلة قائلة بلغ ما أنزل بالهداية. آية رب العلا نازلة قائلة بلغ ما أنزل بالولاية. أمر الباري مضى وارتضى المرتضى، يصبح أول ولي على البرايا. حيدر حيدر حيدر، مولى الأمة حيدر، مولى الأمة حيدر. مرسول الباري بالحجة الأخيرة جمع أفواجه خم يشهد غديرة، ويرتل آية للبيعة الكبيرة، للبيعة الكبيرة. قرب علي ليه بالخطبة نبينا، والواد بالشوف رافعها ايدينا، قال الله اليوم نزل آية لنا، صرح علي كون والي الناس ودينا. علي على الأمة، علي الأولى، علي عند الله، علي الأغلى، علي على العالم، علي أعلى، علي من الله، علي مولى، علي مولى، علي مولى. راتب دال النبي الطالب الغالب، ضحى بروحه إلي من مثيله، ركع الرب السما خاتمه قدمه، نزلت آية روتها الفضيلة. حيدر حيدر حيدر، فدوى الاسم حيدر، فدوى الاسم حيدر. آية رب العلا نازلة قائلة بلغ ما أنزل بالولاية. أمر الباري مضى وارتضى المرتضى، يصبح أول ولي على البرايا. حيدر حيدر حيدر، مولى الأمة حيدر، مولى الأمة حيدر. للأمة طاغة والصلاة تعيفة، للمؤمن حيدر عنوان الصحيفة، ويريد الباري يتنصب خليفة، يتنصب خليفة. من كنت مولاه بن عمي وليه، والعالي خلاه للهادي وصية، والبيعة للدين بيعة حيدرية، والحيدر اليوم قدموا للتحية. علي من بعدي علي الأفضل، علي بإيمانه، علي الأكمل، علي بأحكامه، علي الأعدل، علي من ربنا، علي الأول، علي الأول، علي الأول. حبل الله البي مسك ماهلك وامتلك رضوان الله.